يلا جاوبونا على هاد العملية ديال 18 شحال. هادشي غريب، اول مرة عروة تشارك. يلا جاوبي كاع. زعما نتفاجئ؟ لا، هو ما عمرها ما درت شي تمرين. اش كنت هذيك المعزه؟ واش هذيك ضحكه ولا شنو؟ لا انا معزة حمك الضحكة هادي ديال اختك عسلفتها من عندها. شنو هو البرهوشه؟ شنو هو؟ بغيتي دابا نضرب تقارير والتزام ومجلس تأديبي ولا شنو؟ هادشي انا عندي ساهل نضرب بنادم تقارير. ايوا تا انا كيما ساهل عليك تضربني بتقرير، ساهل عليا باش نهضر على بمرتك. اشمن الهضرة عاوتاني؟ انا ما فرقتش اشمن هضرة. لا زعما ما عرفت حتى حاجة. لأنك تخون مرتك مع حارسة عامة. لا لا، هادشي كذاب، هادشي كذاب. دابا عطات انا 20 ولا 20 بغيت ما نقولهاش ليها. صافي واخا. يلا اسكتي، الحارسة العامة داخلة، اسكتي. شش. السلام عليكم يا أستاذ، ما باش عليك، هل ممكن أن ألقي كلمة من فضلك؟ واش هادشي؟ بزز منك غندخل نلقي الكلمة ديالي bien sûr. اش بغيت نقول لكم؟ بغيت نقول لكم واحد الحاجة، بأن واحد المسابقة كاينة تاع الغناء، اللي هي الغناء. المهم اللي بغى يشارك ياخد هاد الورقة باش يسنيو عليها الوالدين ديالهم. المهم أصبح أنا بغيت نشارك على الورقة. المهم أنا صوتي جميل جدا جدا يا أستاذتي، أرجو أن تقبلينني في هذه المسابقة، نرجو منك التقبل. المهم كما قلت لكم هاد الورقة جيبوها نهار الحد ويوقعوا عليها والديكم. صارت وانا كنهضر بهاد العربية. اوف. المهم دابا سالينا هاد الامتحانات. اختي غيتا، اختي غيتا، اختي لي انا غادي نشارك في واحد المسابقة. عافاك عافاك عافاك. بغيت نشارك في واحد المسابقة وقالوا لي جيبي موافقة أهلك. ايوا سير عند أهلك، هايك بهيجة، هايك الزبونية، هايك تيبرية، هايك عبوش. شدي ليا هادشي ديالك، أنا ما موقعش لك على والو، سيري بعدي مني. ماما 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 ماما، وقع ليا على واحد الموافقة باش نمشي نشارك في واحد المسابقة ديال الغناء. عافاك. أبا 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 أبا. ما كتعرفيش تقراي؟ صافي صافي على الزبونية. أبا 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 أبا. شكون هاد راس الحمار اللي تعيط ليا في هاد النبوري؟ ويلي شكون هاد راس الحمار؟ نشوف هادي بنت اختي. ايوا نجاوبو هاد راس الحمار هادي. الو. أوا وا وا أوا وا ويميتا أبا أوا وا وا بابا أوا أبا. السلام بهيجة، كي دايرة؟ لاباس بخير؟ كي دايرة مع الصحة؟ فين هما دوك الخوينزات الكلبات تاع بناتك؟ لاباس عليكم؟ شنو حب الخاطر اختي بهيجة؟ أبا بابا أبا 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 بابا. صافي عبيشه غادي نلبس عبايتي ونمشي معاه هو للمدرسة ونسني ليها الموافقه، غير كوني هانيه خويتي بعيجه. تلاقيت الباب محلول غادي ندخل. انوضو هادوك الحزاقات هادوك الكلبات الخانزات المعتوكات، انوضي انت عوان ديك المدرسة، نوضي بنيتي نوضي. أبا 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 فين هي هذيك غيتا الخانزه النعاسه اللي تتنعس حتى 5 ديال الصباح وتتقول لك راني انايا تنعس بكري؟ فين هي هاد بنت الحرام هادي؟ فين هي؟ ما تقريهمش. ايوا خلي الاستاذة تاعنا تنعس وترتاح، راه بزاف هذوك راس l'avocat اللي كتقري غادي يشيبوها وهي باقا صغيرة وباقا بعلوكه مسكينه، غيشيبوا ليها بنتي وهي باقا صغيرة. اش بعدا اش من المشكل درتي باش نسني لك ديك الموافقة؟ دابا انت ما عارفاش الموافقة شنو هي. الموافقة شنو هي؟ الموافقة هي بان المدرسة ديالنا نظمت واحد المسابقة ديال الغناء وانا بغيت نشارك فيها، وبغيت الموافقة ديالك وتسمي لي باش نغني. هاي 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 فيقتوني من الناس ضربت الطرق باش في الاخر نسني الموافقة على الغناء. بحال هكاك. ايوا عاجل امك لهنا نقتلك، الا ما قتلتكش ما نتسماش الزعبوليه الاصيلة، ما نتسماش الزعبوليه اللي قتلت 99 واحد، ما نتسماش الزعبوليه قدوة العالم.